انا قررت انحرف. لا استنوا بس، ما تفهمونيش غلط، انا قصدي يعني انا حرف شويه عن الفيديوهات الشعر اللي انا بعملها. النهارده اول فيديو بطلعه لحاجه مختلفه عن اي فيديوهات انا عملتها قبل كده، وهي ازاي بحضر ضوافري قبل ما اعمل اي مانيكير، اي نوع مانيكير في الدنيا. الفيديو ده اهم من اي فيديو تاني جاي ليه علاقه بالنيلز. اهم حاجه في الفيديو بتاع النهارده هو ازاي بنعمل بريب للنيلز بتاعتنا عشان اي نوع مانيكير يتحط عليه يقعد معانا بالايام والاسابيع، ممكن ابطو شهر، ممكن اكتر من شهر كمان. اهم حاجه هي احنا بنعمل ايه قبل ما نحط النوع ده، اذا كان جل، اذا كان ديب باودر، اذا كان اكريليكس، اذا كان اي حاجه. الفيديو اللي جاي هيبقى مهم عشان هوريكم اول نوع من انواع المانيكير اللي احنا بنعمله. مش هقول لكم عليه دلوقتي، خليه سربرايز، بس الفيديو ده اهم من الفيديو اللي جاي كمان، فعشان الفيديو اللي جاي ينجح لازم تخلوا بالكم من الفيديو ده. تعالوا بقى دلوقتي معايا اوريكم انا بعمل ايه بالطريقه اللي انا هوريها لكم دلوقتي. طيب دي الحاجات اللي احنا محتاجينها عشان نعمل بريب للنيلز بتاعتنا لاي مانيكير. هنحتاج قصافه، هنحتاج فرشه زي دي، هنحتاج اللي هي بنقصقص بيها كيوريكلز او حوالين الكيوريكلز، انا مش عارفه اسمها ايه بالعربي. دي الكيوريكلز. دي الكيوريكل بوشر، لازم تبقى حاجه زي كده. وبعدين بعد كده اسيتون وقطن، يا ريت يبقى قطن ما ينسلش زي ده، انا مش عندي غير ده فانا هستخدم ده، بس لو قطن ما يطلعش يبقى احسن. نحتاج كيوريكل ريموفر، ده واحد من امازون، احطه في تحت الفيديو. هنحتاج طبعا اللي هو الفايل ده 180 وبعدين هنا 100، كل ما الرقم بيعلى كل ما يبقى حنين على النيلز، كل ما يقل معناه يبقى رف قوي. وبعدين ده اوبشنال نيل فايل الكتريك يعني، فهوريكم بستخدمه ازاي. فتعالوا معايا نبدا. اول حاجه هعملها همسك بالاسيتون عشان ان كيس في اي نيل بولش من قبل كده محطوط. كده هستخدم البتاع ده، انا معرفش المفروض نشيك ولا لا، بس بشيك anyway. هحط نقطه على كل الحته دي، انا مش عارفه اسمها ايه بالعربي بس هي بالانجلش كيوريكل. دي الحاجات اللي بتخلي النيلز او المونيكير يلفت من هنا ويتقشر فما يقعدش كتير، فدي حاجه لازم نشيلها من تحته على طول. وانا بسيبه شويه هبدا بالكيوريكل بوشر اللي هي دي، هستخدمها من الناحيه اللي من جوه لجوه، وهشيل كل الحاجات اللي هتطلع معايا. هبوش الكيوريكل، هبوش الحته دي لجوه، ويبقى فيه من تحتها قشر كده لازم اشيله برضو. هوريكم ازاي. هدوس ببريشر شويه عشان اشيل كل حاجه، بس بالراحه عشان ما اعورش نفسي برضو. انا مش عارفه شايفين ولا لا، شايفين في حاجات بيضه كده الناحيه دي، هي دي الحاجات اللي محتاجه تتشيل. ده اوبشنال، بس ده بيساعدني ان انا اشيل كل الحاجات البياض اللي من تحت، ده اسهل حاجه يعني. هو لازم يقعد شويه، فوانا بقعده بفضل اكحت عشان اشيل كل الكلام ده. بعد كده همسك اي قطنه، وبعدين بعد كده هشيل اللي انا شيلته ده. عايزه اقول كل حاجه بستخدمها في الفيديو هحطها تحت الفيديو في الديسكريبشن بوكس بلو. في حاجات طلعت كده المفروض بنشيلها بدي، انا هحاول اشيلهم كلهم قبل ما استخدم الفايل بتاعي ده او ده. بصوا كل ده طلع من
الجناب وكده. عايزه اوريكم ان الحته دي هشيلها بالالكتريك فايل، بس لو مش عندكم ممكن تستخدموا حاجه زي كده. هوريكم بشيلها ازاي. باجي كده اللي هي طالعه اوريدي، فهمسكها كده واشيلها. مش بتوجع يعني، لو هي مرفوعه اوريدي مش بتوجع. كل الكلام ده هيطلع مننا المونيكير لو مش شلناهوش. ممكن بزق كده لبره وبعدين لما اشوفه طالع بشيله. ده مثال ان الدنيا دي نضيفه، مفيش حاجه هتتحط تحت المونيكير بتاعي فتطلعه بدري، فده بقى نضيف فمش محتاج حاجه تاني. انا هعيد على ضوافري كلها بدل ما اعملها بدي عشان بالنسبه لي اسهل. هستخدم الالكتريك فايل، هوريكم ازاي. ده اسمه بيت او بيت. هستخدم المدور الصغير ده، في كذا حاجه تنفع للكيركو بس ده عندي فانا هستخدمه للكيركو من فوق. طبعا هعمله على very low speed، وهشوف الدايركشن، هو بيغير دايركشن فهعمله على حسب يمين ولا شمال لما اجرب ابدا اعمله. هعمل بقى كل ضوافري وبعدين لما اخلص هجيلكم. انا كده شلت كل حاجه من هنا، من ايدي دي في الحتة دي كلها. هكمل ايدي التانية وبعدين ارجع لكم. بس انا كده خلصت موضوع الكيركلز تقريبا كله نضيف. دلوقتي هقص ضوافري لو محتاجه اقصها تاني او اشيبت بالفايل بتاعي. استخدمت ال100 قصدي عشان تبقى اسرع، بس ممكن تستخدموا 180 برضو. دلوقتي هستخدم ال180 الخفيفة عشان افايل الطبقة اللي من فوق عشان اي مونيكير يثبت عليها، بالذات لو جل او باودر او كده. فعشان اعمل كده لازم يتحط على rough surface، يعني surface ناشف. فده السر انه اي حاجة تثبت معايا كتير. ممكن استخدم ال180 زي ما قلت، بس انا عشان اسرع لي ان انا استخدمه بالالكتريك فايل هعمل كده. استخدم حاجه زي كده، حاجه ناعمه مش شديده قوي. بعدين هبدا اعمل اللي انا بعمله بال180 هعمله هنا في كل النيوز. نسيت اول حاجه، قبل ما نعمل كل الستبس دي لازم ما نغسلش ايدينا او ما نجيش عليها ميه 4 hours 4 ساعات قبل ما نعمل كل الستبس دي، و4 ساعات بعد ما نخلص المونيكير بتاعنا. ده هيساعد على ثبات اي حاجه على النيوز بتاعتنا اطول. وانا بعمل بده لو عندكم ده ما اعرفش تعرفوا ولا لا، بس اهم حاجه ما تثبتوش على one spot فتره طويله لانه ممكن تحرق او ممكن تبوظ النيلز، فلازم تشتغلوا عليه بسرعه قوي. خلصت ان انا بقى عملت فايل لكل النيلز بتاعتي زي ما انتم شايفين مش بتلمع. بعد ما بخلص خالص ممكن اروح اشطف ايدي بالميه وانشفها كويس. دلوقتي غسلت ايدي زي ما انتم شايفين مش بتلمع ولا اي حاجه. قبل ما استخدم المونيكير بتاعي او whatever اللي انا هعمله هستخدم البي اتش بوند. ده ديهايدريتور مينرال الكحول، فلو انتوا ما عندكوش ده ممكن تستخدموا ده. بس ناس كتير قوي بتستخدم ده anyway فانا بستخدمه. اول ما استخدمه ده من اول الستيب دي لغايه ما تخلصوا موضوع المونيكير او الديب باودر او الباودر او اكريليك اي حاجه، ما تلمسوش ناحيه ايديكوا خالص. وانس حطيتوا ده يبقى انتوا بتأهلوا النيلز لاي مونيكير يجي عليها. لو حطيتوا اي صوابعكوا عليها او اي حاجه تاني الاويلز هتيجي على الحته دي هتبوظ كل اللي عملناه. الديهايدريتور او الحاجه اللي هتنشف الضوافر من كل الاويلز بتاعتنا والبرودكتس، وبعدين البرايمر اللي هيلزق النيلز بتاعتنا
باي برودكت نحطه عليه، اذا كان جل اذا كان اي حاجه. فالاتنين دول من اهم حاجه من بعد ان احنا شلنا الشايني لاير، وان احنا دخلنا وشيلنا كل القشر اللي بيشيل المونيكير. عايزه اقول اكسترا اويلي نيلز زي اللي عندي بحتاج اعمل الستبس دول مرتين، فانا بخلص ده بستخدمه تاني وبعدين بستخدم ده مرتين، بسيبه ينشف واعمل امبلاي تاني. هوريكم ازاي. استخدم بعد كده اليونج نيلز برايمر. الكلام ده كله مش لازم تحطوه عند السكين، بس لازم يبقى كل all over النيلز كلها، من كل حتة نحط التو products دول. فانا كده جاهزة ان انا احط اي بيس جل او اي بيس كوت. This is how I do it، وده اللي بيخليني اي حاجة معايا تقعد بالاسابيع. يا رب اكون فدتكم في الفيديو ده. لو في اي حاجة طالبينها مخصوص للنيلز او اي حاجة تانية اكتبولي تحت. اشوفكم بقى في الفيديو اللي جاي مع كوفي توكس with دينا.